اخ يا راسي. فابني لا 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 لا. ايش فيهم؟ ايش فيك عم تزرقطي؟ اخ ليش راسي عم يوجعني؟ ايش هدول بانفيو؟ ايش هدول؟ ياي الحمد لله رب العالمين. ابني انت صار لك 13 سنة بالغيبوبة. شي؟ 13 سنة بغيبوبة أنا؟ ابني انت عم تتحمم، دست على صابونة الغار، طبيت على راسك، 13 سنة بالغيبوبة انت. طبيت على راسي؟ اخ يوم؟ يوم ايش هالصوت هاد؟ يوم وين نحن؟ بسم الله عليك يا ابني، نحن بحلب ببيتنا. اشبك؟ حلب؟ ايش يعني بحلب نحن يوم؟ والحرب والثورة والدمار ايش صار فيها؟ ابني ايش عم تحكي انت؟ انو حرب؟ انو ثورة؟ نحن ببيتنا بحلب. اشبك؟ يوم نحن امتى رجعنا من اوروبا؟ اوروبا؟ يوم كان معي جنسية هولندية، هذا شلون رجعت على سوريا؟ كل الدمار، شلون بدنا نعيش؟ ايش جنسية هولندية؟ ابني جن. ابو الله بحلب نحن. يعني راحت الجنسية؟